النهارده يا جماعه معايا بسيوني وفوقش يا جدعان، سقف اليوم يا جدعان. اخواتنا عم بكري. معايا علي زين وجزار يا جماعه، شباب الاستوديو هنا يا جماعه. ايه الاخبار؟ عاملين ايه؟ الحمد لله. ايه الجديد يا جماعه؟ ايه الجديد؟ انا متفاجئ بحاجات جديده كتير الفتره دي. متفاجئ بفوقش. ايه الحلاوه فوش هو دي؟ الجديد. هو فوش. انا الجديد. انت الجديد عامه. انا شخصيا جديد بس ما عنديش حاجه اعملها. يعني ايه؟ بس أنا لو انت في العادي بقى لما بتبدا لايف ستريم بقى بنقول بنبدا بالاسئله بتاعتنا. مم. اول حاجه انا عايز اسال سؤال، كل شويه هسال سؤال لكل حد. ماشي. ايوه طبعا. ايه ده؟ ايوه يلا عايز اسالك سؤال، يلا تحب المزيكا اكتر ولا التمثيل؟ تمثيل مع المزيكا. تمثيل. ممثل. مع المزيكا. الاثنين مع بعض قصدي. طب يعني. شايف بسيوني احسن في المزيكا ولا التمثيل؟ بكل صراحه. شايفه خارق في التمثيل. اوه ماشي. اه والمزيكا بتاعته جامده جديده يعني مش فاهم. فوقش كان مختفي فين؟ انت كنت مختفي فين؟ كنت قاعد في البيت في حاجه حصلت. بقى ماشي. ايه لا قاعد في البيت بعمل حاجات مش فاضي تيجي. لا مش فاضي يا جماعه. مش عارف، مش مهتم اظهر بقالي فتره يعني. بس هو ده السبب؟ بس كده ببساطه. قاعد بقى بعمل طب عايز حاجات أسألك سؤال. كده مكتئب؟ طب بقى. مكتئب ولا كده؟ لا خالص، بالعكس الدنيا حلوه حاسس يعني. ان انا بقالي فتره كده فاهم فطاقتك نفسي أكتر كويسة؟ وبتاع. جدا. سؤال ليك ونفس السؤال، انت شايف نفسك كمغني احسن؟ شايف نفسي جامد في الاثنين والله. او طاقتي حلوه في الاثنين. بس ايه اللي انت ممكن تسيب حاجه عشان حاجه؟ لو انت مضطر تسيب حاجه هتسيب ايه؟ تسيب التمثيل؟ أغني. بجد حاجه غير متوقعه خالص يعني. جامد. خارق في الاغاني. انت كده عكست. السؤال اللي فوقش بقى. ايوه. انت كنت في بيك فيديوهات والتمثيل، السكتشات اللي انت كنت بتعملها، مم. بتطلع حتى ترياكت، كان ليك ستايل مختلف. ايوه. ايه اللي خلاك تسيب كل ده وتتجه؟ بحس أنا وصلت لبوينت معينه فيه كده، حسيت ان انا ما بقيت بعمله، وكان في صعوبات معينه. فاضطريت عشان الصعوبات دي اللي انا بعمله فتره، لما رجعت عشان اعمله تاني خلاص انا في حاجه تانية بحبها بيها ما اولويه. كانش لسه حتى في حاجه تانية، بس حسيت ان انا ما بقتش مستريح وانا بعمل ده تاني يعني. حاولت ما عنديش حاجه اقولها كده، ما عنديش حاجه. فركنت فتره لحد دي حاجه ما ده- تبسطني عامه. انت جيت النهارده والله العظيم يا نهار ابيض، دي كبيره عندي فشخ عامه. اخويا والله. انا بحب فوقش قوي من زمان. وأنا كمان والله. بحب فوقش. يا جماعة. وبحب كلنا بسيوني بنحب بسيوني برضه. بنحب بعض كلنا. كلنا بنحب في لا، في حب طاقة عامه. حب. والله رايحه جايه كده. وده اللي المفروض يبقى الطبيعي في المطلق. ما نقعدش بقى نكره في بعض ونحب في بعض عشان نحب انت في مش بعض. بدي نصايح. نحب يعني انا بحب الحب. بحب الحب. ايوه يعني نبقى مبسوطين مع بعض وما نقعدش نتخيل لبعض حاجات يعني. ما اقعدش اسيوم ان انت وحش. فاهم حاجه؟ كل الناس كده تحس ان انت لما بتيجي تتعرف على حد تقعد معاه شويه يفضل يطلع لك نقطه الفطسان. صح خلاص بقى صح. الغي بقى يا باشا. يعني انا فوش على فكره. اه احنا اصدقاء بقالنا 3 سنين. 3 اه اوكي. وعلاقتنا توطدت بقالنا سنه يعني بنتكلم في الصداقه ان احنا المفروض نبقى بنستأمن بعض، مش بنتكلم في ظهر بعض. بنعدي لبعض الكلام الجميل ده وكملين اهو نشوف اخرتها. انا بتعلق كان اصلا الديفولت بتاعي لما اكون حد ما اعرفوش ببقى محرص منه سنه كده، اللي هو مش عايز اتعامل معاه قوي، مش عايز مش عارف ايه. بس اللي خلاني اعمل العكس، اللي هو اسوم ان الانسان كويس لحد اصلا دي حاجه بجد شقلبه بتعمل كده؟ اه ما انت اكيد تعبت كتير في حياتك. اه بس يعني هي المشكله بس الفكره فعلا لما انت بتتعامل اصلا استمتاع بقى. انت بتقابل ناس جديده بقى وبتشوف يعني مثلا. انا ما عنديش الطاقه دي خالص. بقلق كده، بحس ان في طاقه غريبه لو الشخص ما اعرفوش. ايوه. بخاف. يعني حاسك اصغر من ان انت تقلق دلوقتي. يعني ادي مساحه عشان تتعرف على ناس. يعني ممكن واحد تعرفه كمان 5 سنين. يعني انا اعرف فوق، انا عندي 38، اعرف فوق بقالي وانا عندي 35. ما كنتش عارف ان هو كويس كده. بس فهي بقى دي الطاقه اللي انا عايزها. هي دي الطاقه الصراحه. يعني انا مبسوط عامه. حب كده وجمال. والله. طيب بقى اسالكوا سؤال. ماشي. ده سؤال عامه اللي يحب يجاوب. ماشي. لو انت حصل لك موقف مع فان غريب حاضر. بجد؟ لا بهزر لا لو كويس الحمد لله ان احنا الحمد لله ما تقابلناش في الحقيقه بقى. لا قول. ايه اغرب موقف حصل لك مع اي فان؟ اغرب موقف اللي هو حاجه غريبه مش لازم تبقى وحشه بس غريبه. لا انا مش عارف اقولها ازاي. لا يعني اتقابلت فان بنت وعملت حاجه. عملت لك قلب؟ لا يا ريت. عملت ايه؟ ايه والله مش عارف عملت ايه؟ يعني ايه؟ لا يعني كانت بتكشف يعني ولا كده؟ يعني كنت في حفله في مكان ما. اوكي. وطالع منها. فلقيتها في وشي فوقفتني كده ورايح انت مش مروح. ايه ده بجد؟ والله انا عايزك تقف دلوقتي قدامي. انا واقف قدامي عايزه مني ايه؟ فعارف انت بتروح يمين وتجي لها يمين لحد ما عملت الحركه دي. ايه الرعب ده؟ مش قادر اوصف اكتر من كده. الناس لا خلاص خلاص لا ربنا يشفيكي. يعني ايه اللي انت عملتيه ده؟ صلي صلي والله ربنا يهديك والله.
وانت فوقش هو كانش هو موقف مع حد عارفني ايه حد ماشي يعني مش مشكله بس هو بيحبك بس مش فأكيد. فاهم. ده اغرب موقف، اغرب انتراكشن ليا في حياتي، خصوصا ان عندي اوتيزم اصلا. ماشي فانا بتعامل مع الناس اللي هو لو حد وقفني في الشارع انا ببقى اجمل انسان في الدنيا، انا 100% في العادي 100%. ففي مره كنت في الشارع اللي هو بتاع الزمالك، هو مفيش غير شارع واحد في الزمالك كلنا عارفينه، بقول شارع الزمالك، اللي هو كل الشارع الناس اللي هو عارفة. الكبير الشارع ده كبير هو ده. هو ده والمهم ماشي ماشي كده معدي من واحد اللي هو ما شاورليش ما عملش حاجه، بيقول لي بكل ستريت فيس كده انت فوقش. قلت له ايه الدنيا عامل ايه وبتاع، قال لي يا اسطى ما بحبش اللي انت بتعمله. ايه ده بجد ليه طيب بجد قال لي ما ليه؟ بحبش اللي انت بتعمله، قال لي انا ما بحبكش كمان حاجه كده. ايه ده بجد فانا ليه؟ اللي هو ما عرفتش اعمل ايه. مش مش اللي عارف انت شايفه قلت اصلا له تمام. قال لي واقف ليه؟ ايه الرخم لسه انت في ايه وقفتني. الشارع ليه انت بقى لا هو انا كنت ماشي اصلا، هو وقفني بيقول لي انت فوش قال لي ما بحبش اللي انت بتعمله. تمام قال لي واقف ليه؟ طب تمشي عادي. رد عليه اديله اي حاجه حد وقفني. مش قادر تنسى شكله طبعا. لا انا انتوا بجد بقيتوا عارفين بعض دلوقتي؟ بس ايه؟ انتوا عارفين بعض انتوا لا انا ما دلوقتي؟ اعرفوش، هو يعرفني. أنا بقولك مستحيل اعرف حد. لا هو كده مش فاهم هو كده أنا مش فاهم. ما أنا فاهم بقول خالص. بس هو عارفني فشل. عايز اسالكوا سؤال إيه. تحبوا المزيكا بتاعت الراب اكتر ولا البوب؟ يعني لو قدامك طريقين انت تعمل اغاني راب بس وبوب بس كده بعمل R&B وبوب. أنا بالنسبه لي بصراحه انا اصلا بادئ من حته راب عارف واصلا كنت مبسوط بيها فشخ في فترتها، بس ما جربت البوب حسيت ان هو بسيط بطريقه صعبه كده. يعني انا اصلا كنت بحب الاغاني وبحب اعمل اغاني عشان فيها تحدي معين، تعمل حاجه تحاول تكريت حاجه كده من حاجه الصفر، مختلفه فكره او جمله او رصه معينه ومش عارف ايه. كان دي هي بالنسبه للبوب بقى محتاج نفس الاليمنتس دي برضو، بس حاول تهايلايتها طول الوقت انك عملتها تقدر تستخدمها، ففيها ذكاء مختلف. حد بيقول لك هل فوقش هينزل تراكات قريب؟ طبعا. بس هو ده انا مستني عامه. انت لو قدامك طريقين تسمع بوب بس او تسمع راب بس اختار. اسمع بوب بس فاهمك وانا كمان. على فكره المزيكا البوب هقول لك على حاجه، اروح اكتر هقول لك على حاجه احسن كمان. خليك في جود مود دايما. يعني هل انت يعني انا بحس ايه ان طبعا مش قصدي على اغاني الراب عامه، بس بحس البوب ده بيحتوي مشكلتك طبعا وبيكلمك في المشكله بشكل عام وبيختصر لك حاجات. ما في الراب تحس ان هو معرض للاكتئاب. لما بتسمع اغنيه راب كده معينه معرض للاكتئاب بشكل معين، يوديك في دارك مود عشان حقيقي عشان تكتب بيبقى حد فعلا قاعد بيتكلم وعايز يحكي. وبحس ان يعني الراب تحسه بيجيب لك برضو انا العليا، عندك بارانويا. ما هي بالنسبه لي هو افكت الراب فعلا تاثيره اقوى بكتير من افكت البوب، بسبب ان هو فعلا بتبقى تجربه شخصيه بجد، واحد قاعد بيحكي بجد ان هو مبسوط بجد او فخور بنفسه بجد او زعلان بجد، فانت واخد مشاعر رو قوي كده. الموضوع شخصي قوي، بيبقى رايح ناحيه الجمال اكتر، اللي هو انت هتعبر عن حاجه بطريقه جميله فشاعر اكتر. تحفه. لكن انا كده انا فاهم وجهه نظرك. واحد بيقول لك الراب ده مجرد هري. طيب انا مش هرد عامه. قشطه اللي انت شايفه صح، اللي انت شايفه عامه عادي قشطه تمام. يعني انا نسيت اقول حاجه يا جماعه، احنا معانا النهارده علي زين بروديوسر موجود هنا في الاستوديو. يلا سقفه ليه ان شاء الله. النهارده هيعمل بيت واحنا قاعدين في الستريم، هيخلص البيت واحنا هنسجل تراك عليه، او مش انا، هم اللي هيسجلوا. هم سجلوا وانتوا مع بعض تراك بقى حلو يا جماعه. فهتتفاجئوا من اللي هيحصل النهارده. احنا عاملين شغل عالي قوي. بص الناس بتسقف ازاي. بس طيب سؤال تاني. طب سؤال ليك بقى، هل انت كنت بتعملها زمان كنت بتقلد الفنانين؟ انا كنت بحب عامه الفيديوهات دي، هل مثلا جيت في يوم قلت يا ريتني ما عملت ده عشان انا بقيت ارتست دلوقتي؟ لا صالح كده مع اللي كنت بعمله وحاسه ده. انا كنت بحاول اغني الاول وبعد كده ايه موضوع غنى صعب، انت محتاج استوديو طبعا وانا راجل امكانيات. وساعتها انا كنت بقى عندي مسؤوليات كتير قوي في حياتي. كنت عايش بره مصر. كنت عايش بره مصر. محترم والله. بعد كده فانا مضطر اشتغل، بس فموضوع ان انا اعمل اغاني ده بقى مش متاح. فبقى اسهل حاجه ففرغت الطاقه دي. وهو جه كده برضو اللي هو معايا واحد صاحبي كان معانا مسيه بالخير. ما بقاش بيحب السوشيال ميديا دلوقتي صح؟ اختفى خالص. يعني ما اعرفش يعني قطعت اخبارنا بصراحه مع بعض. كل واحد اتسحل في حياته. بس احنا كنا ساعتها بقى كنا بنعمل ما هو جيتاره بيغني وكان عنده باند ساعتها، فهو عنده باك جراوند في الموسيقى. وقتها كان احسن مني مليون مره. فيلا بينا فعملنا الكونتنت. ما كنتش جاي معايا، ما كنت على فكره انا قبل ما اقلد المغنيين بقلد الجونرز. يعني ازاي تغني راب، ازاي تغني لا انا عارف الجاز دي ازاي. ازاي تعمل R&B ازاي مش عارف ايه. كده قلت طب تعالى بقى اسلخ الناس بقى. رحت سالخهم
صرخت بهاء سلطان جه على الغلبان اقول ايه بس؟ لا بهاء سلطان استاذنا كلنا بس من كتر انا بقى متاثر بيه اللي بسلخه بحبه بس يعني فمش ندمان خالص. واحده واحده كده. انا نفسي ابقى ايه في الاخر فنان اللي هو ايه كامل. مش قصدي ابقى كده يعني مش الدرجات دي يعني بس اللي هو ايه بعرف اغني بعمل اغاني معينه بشكل معين زي الارتست اللي موجودين دلوقتي. هل انا تقدر تقول لي انا شبه حد؟ لا خالص خالص في حتتي في كده. الحته دي بتعمل حاجه مختلفه واخدها واحده واحده وانا عامل في حياتي 6-7 اغاني اللي هم نزلوا على سبوتيفاي اغاني وتمثيل. انا برضو لما سالتني تحب تمثل وتغني لسه ما مثلتش ولسه ما غنيتش. لا بس قصدي عامه مش قصدي لازم تمثل في مسلسل او فيلم. فكره التمثيل حتى في السكتشات بالفيديوهات انا شفتك في السكتش انا قلت لك ايوه لا يعني طبعا الغنى بالنسبه لي كانه جزء مجزء من كمل بعضه يعني. يعني انا بحس ان انا من نوع الارتست اللي انت عشان تسمعني محتاج تشوفني. يعني لازم تشوفني كده عشان تحس الطاقه عشان تعرف ده قصده ايه. ده اللي انا قلت لك عليه. ايوه انت فاهم قصدي. اما انزل تراك اسمعوا البومي الجديد ارت وورك يا باشا انا عايز اشوفك اعمل لي حاجه فاهم. انا في حاجه انا بحبها لك قوي قوي قوي. ايوه انت عارفها او مش عارف انت عارفها ولا لا. جني انا بحب قوي السلسله دي عامه. كنت حاسس ان فيها طاقه مختلفه ساعتها وعامه كل شويه بتفرج عليه كل فتره كده بتفرج عليه فانا بحبه فشخ قوي. هل في فرصه نشوف جني جزء تاني منه ولا لا بنفس الممثلين؟ هل في فرصه؟ بص هقول لك حاجه. بحس ان حاجات معينه كده بيعدي عليها وقت كفايه يعني انا بحب جني وبحب اللي كان بيتعمل في قشطه. عملنا حاجه جميله في الركن الجميل. بس سؤال هو جني تحسه مشروع ما كملش لسه. ايوه انا حاسس ان نفسي يطلع منه تاني. هو بس اتاخر قوي مش عارف. انا حاسس انا بالنسبه لي والله ممكن عادي انا مش ممانع بس في نفس الوقت بحس ان عادي يعني لما بتعمل حاجه ومهما كانت كويسه في يوم من الايام انت محتاج تسيبها كده في مكانها في حالها. خلاص عملتها وخلصتها جربت التجربه وخلص. تحبوا نرياكت شويه؟ جايز شويه فيديوهات حلوين نرياكت فيهم وبعدين نكمل اسئله. عندكم مشكله تعملوا تير ليست؟ ما عنديش مشكله. ارتست يلا تير ليست. يلا بينا. طب حاجه حلوه جدا. مين اللي عمل الشطاره دي؟ الست دي اللي عملت الشطاره دي. ايه ما بقيت وشك باين. انت بيت بوكسي. يلا عليه رقصة تانيين كان بيفضل يعمل حركات عنده رقصة معينة. النهارده يوم الاجازه امي مسافره رايحه جنازه وصلتها لحد الباب خبطتني فكره استاذه عندي عده وعندي سيديز والنهارده يوم الخميس يعني كله في اللذيذ. شايفين ان ده كان ليه تاثير في المزيكا في مصر بالنسبه للراب؟ طبعا بتحبوهم؟ طبعا ربنا عليهم. لا بحبهم مش بيعملوا حاجات عبيطه انا بحبهم. لا انت كده لا ام عامه انا كنت بتربي على اغانيهم برضه. القرا بتاعتهم عندهم مسج. فاهمك يا جماعه بنصحكم خشوا اسمعوا اغاني ام القديمه خشوا بجد. يا جماعه اسمعوها عشان بس انا كنت لما انا كان عندي 17-18 سنه بسمعهم بقى ومجنون بيهم بقى. بيتكلموا عن الموت وبيتكلموا عن فاكر؟ ايوه عايز اعرف انا عايز اعرف بجد كانوا بيتكلموا عن الموت ازاي. تعالى بكره النهارده احنا عايشين. ماشي يلا بينا نكمل. لماذا سمت مطريه؟ ده اسطوري قوي لماذا سمت مطريه لما كانت زمان مدينه فرعونيه وبعد فتره من الزمان صبحت مدينه افريقيه. الله اكبر الله اكبر عليك يا ست مريم وانت بجد بحب تعبيرات حلمي بكر فشخ. وانا كمان بيحس بالحاجه قوي كده وهو متضايق قوي. كان في فيديو على يوتيوب نص ساعه من رياكشنات حلمي بكر واحد شباب كده غالبا انت اللي عامله. لسه ناس كانوا اللي هو بيعملوا اللي هو محاولة اغتيال حلمي بكر. جايب حد بيغني وعايش فشخ وقاعدين معاه في الاستوديو. بجد فاجر. يعني ده بالنسبه له كده ده رحمه والله. عامه صوته حلو. لما تعبتي وقلتي ارتاح تحت الشجره دي شويه. حاسس والله. حد فيكم عارف الفيديو ده؟ حاسسك عاوز تقول حاجه. لا عادي لا لا
اول اسبوع بحاول اقلد ويجز، احنا نجوم كده كده. ويجز. تاني اسبوع بقلد ويجز، احنا نجوم كده كده. تالت اسبوع بقلد ويجز، احنا نجوم كده كده. رابع اسبوع بقلد ويجز. مساء الخير والاحساس. انت تعرف ان انا فضلت اعيد الفيديو اول ما شفته اول مره خالص عشان اتاكد ان ده ويجز ولا لا. قلت يمكن خس عملت ترانسفورميشن مثلا. الفكره ان ويجز معاه في الاوضه وبيقول اسمه غلط ومش بيصلحه له. لا هو ساعتها ما كانش عارف انت اسمه قوي بيبي ما يهمنيش السهرة بإيديا حسين السهرة وش الصبح بجد زلوا معايا طب انا عايز اسال زلوا معايا عايز اسال سؤال. هو انت كنت قاصد ان الرقصه بتاعتها تطلع بالشكل ده؟ اه انت كنت قاصد؟ اه بجد؟ شفت حد بيرقص كده رحت له ازاي؟ بالكاميرا كده ظبطتها بقى قعدت اعملها كذا ايه ده؟ مرة. يعني مش انت اللي اخترعتها؟ حد عملها الساوند عندك؟ لا انا شفتها في ساوند تاني. اوكي قصدي لا بس انت اول واحد تعمل الساوند الساوند بتاعي طبعا. اوكي حد بيسالك بيقول لك هل انت وشاهين كنتوا في المدرسه فعلا؟ لا اتعرفت عليه في دبي. ايه؟ اتعرفت عليه وانا في دبي، كنت شغال في دبي لما هو كان مسافر هناك. اتعرفت عليه في اخر فتراته وقربنا من بعض قوي وبعد كده نزل فجأة كده. شاهين برضو نزل فجأة قرر كده وانا نازل. المفروض قبله بكره كان هو عازمني على سندوتشات، قلت له بقى ايه؟ سافر بقى تاني يوم. اختفى يوم كل ده عشان هو يهرب. قال لي بعت لي بشوني بقول لك ايه؟ انا قاعد بقى دلوقتي في المنظره. ايه ده؟ فجأة قرر يسافر فجأة كده وموطي صوت كل وكده. ده عشان ما يعزمكش على السندوتشات. مش لا انا كنت اول اللي كان عازمني انا كنت عازمه. يا ابني يوميا انا انت عيطت من الفرحه. اخيرا لا شاهين كان صاحبي قوي قوي قوي. انت فوق ما تتخيل. عملنا بوند. انت لما تعمل بوند على كبير وانت عندك 33 سنه 34 سنه فبتقابل حد كده جديد فتحس ان انت بقيت قلبك بيحبك اتعلقت بيه قوي. ففجاه اداني واحده ايه؟ انا في المنظره دلوقتي في القهوه مع الشيشه وعمل بقى الاغاني بقى اللي هو كان بيعملها. وقطعنا بعد كده اتخانقنا. ايش اللي هو ايه؟ بالمره يعني. شاهين جميل يعني هو ما رضاش يتخانق معايا بجد ما اتخانقش معايا واختفى من حياتي. عمل جوستنج. ما قاليش حد ما قاليش هو زعلان مني ليه مش عارف يعني لحد دلوقتي. شاهين لو انت عارف لو انت بتتفرج يا شاهين ما نلم. تعالى نتصالح. طيب النظام يا حبيبي المليون فولور ب 100,000 عرقوق. عرقوق؟ زينوتي. اجري هالزنوتي ومستنيك. يلا هالزنوتي مستنيك. ده 200,000 زنوتي مستنيك. انت كان بالنسبه لك ان انت تقابل جوني احلى من الكبير قوي. انا قابلت ميكي الاول. اوكي بالنسبه لي ده يعني خلاص الدنيا عايزه مني. خلاص بقى انا في حته. انا في حته خلاص. احلام الطفوله لما شفت جوني اول لما اتكلم ايه يا معلم انا اعمل ايه النهارده؟ قلت له لا اتكلم جوني. لا انت مين يا لا اطلع بقى. ميكي. حد بيقول لك ميكي كان احسن معاملته احسن معاك ولا جوني؟ جوني كان خايف مني. ده بس حسيت ان هو انت واخد وضعك قوي وعارف تتحرك واخد راحتك نفس الطاقه اللي حسيتها دلوقتي. ميكي مرعب في الموضوع. اهتمام لا منك انت يعني حاسس ان الطاقه دي طلعت منك. هو كان بيديك مساحتك 100%. تحفه يعني عمل اللي هو احسن من اللي موجود في الكتب. طب لما كلموك قالوا لك احنا عايزينك قلت لهم الحقيقه يعني هعمل ايه؟ قلت لهم هعمل ايه؟ هم فجاه كلموك هل انت كنت مبسوط ولا لو انت كنت قلقان؟ لا طب انا هعمل ايه؟ قلقان. طب مش عايز شكلي يبقى وحش طبعا صح؟ طبعا. ايه دي رهبه بس متحمس طبعا طبعا. كان نفسي طبعا بالنسبه لي كبير وانا كنت قلقان ومش عارف ايه ومسلسل بيتشاف بس وبعد كده اختفى بجد. بعد كده رجعوا كلموني بقى قبلها بكام يوم يلا اللي هو كنا في رمضان مصور في رمضان رحت رايح وقعدت بقول لك ايه يعني هنظبط يعني عارف انت شفت قلت له انا بحبك. خضني طبعا. ميكي قدامك طبعا فنان كبير قوي انا بحبه قوي. يلا بينا. انت اكبر حد في اخواتك؟ لا عندي اخت اكبر واخ اكبر. تقصد ايه في الفيرس بتاعك في اغنيه جنتلمان معوجنا زي زلاتان هنروح الجميزه عند مروان. بص في نظريه بتقول ما تربطش ثابت بالمتحرك. مروان بابلو متحرك. انا عايز اسال سؤال بجد. هو انت كان قصدك يعني انت لما رحت هنا كنت محضر الاجابه دي ولا انت كنت قاعد؟ والله العظيم انا ده سؤالي بجد اللي هو اجابه حلوه قوي الصراحه بس يعني كنت عايز اعرف انت مجهزها ولا اللي هي جت كده اللي هو قشطه يعني. لا البرنامج ده على فكره كان فيه فكره بس انا ما كنتش متخيل انك هتسيبيني لا يا عم لا دي مش اخلاق الراب بتاعتنا. لا دي مش اخلاق الراب بتاعتنا. لا اما بنغنيش احنا الترندات دي
احنا بنقول كلام مفيد وبنقول حاجات مهمه. كلام مفيد. طب بتقول ايه يعني؟ زا مين هلالي الشاكوش مجنون وهدوء بيدي عادي قبضة الهلالي والله طرف حاسسها لسه ما حكيهاش عرض كتافي كافي يشيل مجالكم وتسلق الجبل الدنيا. والله ما كنتش متخيل. انا عاجبني اللي حاطط الايكو اللي ورا ده فاكر متأثر انا حاسس انه في حاجه فاهم في حاجه بجد. عارف الفيديوهات بتاعت اللي هو فعلا حد ماشي في الشارع بيوقف حد يسأله على ترند مثلا. ايوه وبيسأله اسلوب ابي بيتكرر بحدث تحفه. في 2020 2021 بس لا فاجر صراحه. بس انت من ساعتها بقى دخلت بقى الحته. لا ما دخلتش ما انا اصلا ما كنتش عايز اخش. خلاص هو كلمني قال لي بقول لك ايه تعالى قلت له يلا بينا نجرب. انا كنت ساعتها اوبن ان انا اجرب اي حاجه وده حصل كده اول ما نكمل. انا مجهز لكم فيديوهات كتير لسه بدري. حسن والله جميل. والله فشخ. عندك حاجه ده عشان كل الرابرز اللي هم فاكرين لما يبعتوا لي تراكهم واظبطهم جديد. انا مسجل الاستوديو انا مسجل هنا. راجل بيسجل في مايك اللابتوب. هو انت ايه مشكلتك معاه؟ انا عايز اعرف. مره كده مثلا لقيت ستك اتجابت في مره حط صورتك ومسحت كلها ومره ستك اتجابت في انا مش فاهم انت عملت ايه كل ده بامانه؟ والله ما عملت حاجه. والله مظبوط. انت الحاجه نفسها انت السبب. ما اعرفش انا حاسس ان ابي بيحبني يعني. بس هو بيحب يهزر مثلا معاك؟ بينكش يعني. شايف هو بيعمل ايه في بس هل انت بتتضايق من حاجات شبه كده؟ يعني ببقى نفسي افهم. طب لما كان بيتكلم كان في حد سأل كان هو على مصطفى المليجي. كان سأل اللي هو راح فين مش فاهم برضه عامل كده. حوار غريب فشخ فعلا. جاوت في نور كام ناس يا جماعه كان زمان كده بس يوني بيطلع في فيديوهاته مع واحد كده. راح فين يا جماعه؟ بس يوني الشاطر ده فين؟ خلى مصطفى المليجي يعمل ديس فيديو ويشتمني. اصلا ايه ده تشطني ده حتى ما كلمنيش. مصطفى زعل انه انا اتشط يا جدعان النهارده لسه فاكر فاهم اتعصب قوي. صحيح عملت ايه؟ صحيح انا نسيت الموضوع ده. لا هو ابي وجميل بس ما اعرفش هو عمل ايه بيعمل ايه يعني. انا ما اعرفش اعمل ايه في مخه بجد يعني. ما هو انا مالي. ما اعتقدش في حاجه ممكن تعملها في مخه. لا بس انا هقول لك انا مثلا ابي كان بيستخدمني استخدام معين. ايه بقى؟ عشان يضايق شاهين بس كده في الاول حتى لو ان انا اقول له يا مول انت فاهم قصدي. وجبت 2 يوتيوبر ونص. مين النص بقى؟ مش مهم انا كل ده بس. لا انا عارف مين النص. انا عارف مين النص. هو اتكلم عليه قبل كده كده انا عرفته خلاص. بس هو بينكر ده. فاهم. بعد كده الموضوع تطور عنده. لا الموضوع بيجيب قشطه اللي هو عادي يلا هو خلاص. بس بقى مالوش دعوه بشاهين. يلا نضايق شاهين النهارده. لا مالوش دعوه بشاهين بقى. خلاص زهقنا بقى. فاللي هو بقى هاتوا بقى ازاوله وخلاص. يلا بينا. اللي هو ما اعرفش. قول لي ممكن قول لي. ماشي. ايه ده بقى ايوه بقى هو ده. لو بس تديني طيب بعديها على طول ومين شايلنا؟ كومنتات عارف مين شايلنا بقى؟ مين؟ زاندر جوست شايلكم انتوا الاثنين؟ شايلكم بجد؟ لا اكيد لا. في تكنيك يا نهار ابيض. قوم اقف وانت بتكلمني. قوم اقف بص لي وفهمني. تاني اسبوع بحاول اقلد فيه بقى سلطان. قوم اقف وانت بتكلمني. جبت هنا التون بتاع قوم اقف بص لي وفهمني. بس تحلق صح؟ تالت اسبوع كده بحاول اقلد فيه كده بقى سلطان. يلا بينا. قوم اقف وانت بتكلمني. عجبك القميص اكيد صح؟ بص لي وفهمني. عجبني رابع اسبوع كده بحاول اقلد فيه بقى سلطان. يلا شغل المزيكا. عايزك ترقص كده معايا. عايزك ترجع ايدك لورا وتبص في الساعه كده وحركات ابتسامه. يلا اقف وانت بتكلمني. اقف بص لي الراجل بطبق صوته. لا والله لازم جبتها صح. تحبوا نعمل تير ليست ولا نلايف بيرفورم الاول؟ تير ليست يلا. بقول لكم انتوا قاعدين بتاكلوا كده قاعدين بنقرمش حاجات. ممكن نقعد نرخم على ناس بالمره يعني. يلا ماشي موسى سام هتحطوا اوف ولا حاسه اوف بصراحه. وانا كمان حاسه اوف. احطه في اوف عادي. عبعظ ليه يا عم؟ عبعظ اوف. مروان بابلو قيموه فين؟ لا يقارن ولا اوف ولا لا يقارن. حاسه اوف حاسه احلى. لا يقارن. مروان بابلو عادي. لا يا عم حرام عليك. يا عم حرام عليك. طب اوف طيب عشان خاطري يعني نزلوها اوف. يا اسطى حرام عليك يا خلي اسطى. بالك كلتشر يا اسطى. الكلت يا اسطى. ماشي هو جامد
هو جامد هو جامد ككاركتر وبرسونا وكل حاجه بس. طب لما يجي التقييم بقى اكتب قول كده. اعمل لي تير فوق بابلو عشان بس الموضوع يبقى فير بالنسبه لي. اخدوا وسختها فاهم. ايوه بجد. وهم اللي ابتكروا حاجه يعني هم لا احنا بنقيم يا باشا دول شغالوا مخرجين شغالوا مخرجين احنا بنقيم قصتهم ولا بنقيم اللي بيعملوه يا شيكو اللي بيعملوهم من اول ما عملوه لحد دلوقتي لسه موجودين في الساحه. خش على كيك ماشي. ويجز الاثنين ورا بعض. لا يقارن ويجز لا يقارن. ليجاسي لا يقارن لا يقارن ماشي. افروتو لا يقارن. انا هنحطهم كلهم لا يقارن. حط يا عم. ايوه يا عم. افروتو مش اوف. انا شايفه اوف. ماشي بس اللي انت عايزه يا عم براحتك يا عم. احنا في الحلقه بتاعتك احنا في الستريم بتاعك. يلا يا عم اللي انت عايزه. ممكن الجوكر احمد نصر. قول بقى انه مش لا يقارن بقى. لو احنا هنحط مهضوم. الجوكر مهضوم ما كانش اسطوره وما غيرش الدنيا وما عمل قصته وشغل مش رقم واحد ده مش انت ماشي. شاهين فين؟ شاهين عبقري. لا يقارن. لا يقارن ماشي. احمد سانتا. اوف. لك انا بقى تقول تحط فين يا باشا دلوقتي لان خلي بالك برضو اوف ما ينفعش تحط معاهم عشان هو جديد عليهم. بقول لك على لا حاجه يقارن. توليت كرابر لا يقارن. لا يقارن. كرابر وكبوب ارتست لا برضه يقارن. لا يقارن. عشان كده انا كنت عاملها زازا. لا يقارن مفيش زيه 100% الصراحه. ستايل مختلف مزيكا مختلفه. فليكس اوف. مش احمد فاهمك. لا حاسه اوف. هو اوف يعني بص اوف لان لو هنتكلم مثلا بالنسبه على حسين انت فاهم. حسين يبقى ايوه فاهم قصدي؟ ايوه فاهم بالظبط صح. شاب جديد. اوف سوري شاب السيد شاب. اوف ماشي. ديزي. لا يقارن. الوحيد لا يقارن لو نزل بقى عشان هو حاسس ديزي اوف. حاسس اوف او اح كمان. والله عمال نفهم. والله اوف لحد ما ينزل. ولا يقارن يا جماعه يا عم اوف. لا بس هو ما بينزلش كتير. انا مشكلتي ان هو ما يعني ما بينزلش كتير. مش الناس بتقلده مش بتقلد يا باشا. ايوه زمان بيتقلد. عندك عيال صغيره منه بس بقول لك العيال اللي كانوا بيقلدوه دلوقتي كلهم احسن منه. موسى زي راح يا عم لحد ما نزلت. لا يقارن. مروان بابلو لا يقارن. مروان موسى لا يقارن. ايه 100%. فاهم. انا حاسس ان هو غير كتير الصراحه. ايوه مروان موسى عامه وليه صوته ليه صوته اللي هو بتاعه فاهم. مزيكته بتاعته فاهم. جميل قوي. وينجي لا وينجي اوف اوف. انا شايف وينجي اوف. حاسس وينجي جزيرة النهارده هنشوف بقى ايه. بسيوني وفرشه المفروض هيريتوا الالبومز هيريتوا الالبومز النهارده. لو الالبوم وحش يعملوا كده، لو الالبوم حلو يعملوا كده. احنا مختارين البومات حلوه. جامد فشخ. لا ما انت هتقول بقى ان هو ايه جامد. ايه الوحش فيه؟ ايه الوحش فيه؟ انا شوف عادي قشطه عادي. بقول لك تحس انت متعصب قوي بجد. عارف السينما يا اسطى اللي هي اللوجو بتاع بطل فشيخ. ماشي جاهزين؟ 5 نظام ده بتاع بابلو. باكر انت بتعمل كده مع كل الناس ولا ده؟ لا ده ليكوا انتوا والله. انتوا والله لا ما اقدرش. يلا بينا. جاهزين؟ هنعمل سبين. يلا. اول حاجه معانا نوري الناس اللي على تيك توك يا جماعه احنا بنلعب لعبه على تيك توك على كيك، فعشان تشوفوا السكرين تعالوا هناك. اول حاجه معانا اول البوم بره البيت بتاع بجد. هو عامة كان حزين فانا ممكن اعمل ده اللي هو عشان حزين انت متضايق. وانا كمان انا حزين معاك بس انا مبسوط يعني الالبوم حلو يعني. هو دي كونفيوزنج حزين قوي. بص حزين فشخ. الالبوم ده كان جامد فشخ. الصراحه انا بحب الالبوم ده قوي. ده احساسي. هو ده احساس ولا تقييم؟ تقييم. تمام يبقى كده. طب لو احساس يبقى كده. ماشي كسرني كده. ماشي حقيقي قوي. يلا بينا. يلا نشوف اللي بعديه. ايوه زيت البطل. لا اسطوره. لا سمعني اسطوره. زيت البطل كان نفسي الالبوم يا جماعه. تراك كان نفسي ده ممكن يكون احلى تراك اتعمل. احلى تراك ده في حاجه ثالثه. لا يقارن ده. لا الصراحه انا بحبه قوي. الالبوم ما يطلعلكش تاني يعني. اوكي. ايه ده ازاي؟ ماشي هنعمل كده بجد.
بجد بتاع ليجاسي ده يا جماعه برضه واحد من اكتر الحاجات اللي حصلت في تاريخ الراب المصري فعلا. البوم حقيقي بجد. بحس ان ليجاسي عمره ما اعرفش ملوش تراك وحش. في هل ده صح يعني؟ ولا انا اللي بعرض له؟ ده بجد هو الوحيد اللي فعلا حتى اسمه تركاته القديمه هو ملوش ما جلاش هو ما بيمسحش، اللي هو بيسيبهم زي ما انا مش مشكله، كل ده بيتسمع في طيب انا طيب لا هو فعلا دي شخصيته. انا عامه وده احساسي ريموف صح كده بجد قوي كده. ايه ده 5 نظام ولا عقارب؟ 5 نظام بتاع مروان بابلو. ايه رايكم في الاي بي ده بامانه؟ قولوا عادي. ما اضافش حاجه خالص. كواليتي فشيخه، كواليتي حلوه قوي. لا كواليتي حلوه. 5 نظام اللي هو لسه نازل قريب ده، هو الكواليتي بتاعته مرعبه. كواليتي كان ده كواليتي. ايوه حبيبي كواليتي كويسه قوي قوي قوي. كواليتي ريكوردنج وكده، بس مش متمكس اصلا تقريبا. لا متمكس. لا اكيد ميكس. لا احنا متمكس حلو. يعني حاسه لا انا خضني، انا قصدي عايز اقول لك خضني. الكواليتي اتخضت منها. 6 من 10. 6؟ لا هو الفكره ان هو ما عملش جديد بس وخلاص، وكانه كان عنده انصص اغاني كده فنزلهم يعني ونزلهم وخلاص. طب ايه رايكم في هادي معمر في الاي بي ده؟ هادي معمر في المطلق جامد. لا انا هادي معمر بس سمعته في الاي بي ما عجبنيش، بس لا هو قبل كده انا بحب هادي. بعت له قلت له انت جامد وبحبه. انا بحبه قوي. حسيت ان هو احنا خلصنا تقييم الرابرز. لا ما احنا هنرجع تاني. 5 نظام مش قد كده يا اسطى. وانت يا فوش. لا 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 ماشي. يا حبيبي فوش زعلان زي ماشي خلاص. ريموف بيقول لك لا. ايوه فلوريدا. مروان موسى. اجمد حاجه عملها مروان موسى صراحه حاجه في حياته. ده صوت مروان موسى. لا حرام عليك. مش اجمد حاجه في حياته، بس هو حلو فشخ. ده اللي حط مروان موسى. ده اللي مروان موسى هو ده اللي عمل مروان ده اللي اخترع حاجه. عمل شخصيه مروان موسى اللي بالنسبه لي. بلاسيبو بتاع مين معلش؟ ليجاسي. عارف الالبوم اللي كان واقف فيه 2 قصاد بعض؟ طبعا في الجليد طبعا. يا جماعه تراك بلاسيبو ده برضه اندر ريتد والله بجد من احلى تراكات ليجاسي. هو تقريبا اللي عامل البيت ده كان بولي صح؟ بلاسيبو ولا ليجاسي؟ لا ليجاسي. عامة جامد فشخ. سواء الاثنين فيه جامد لو بولي او ليجاسي الاثنين جامدين الصراحه قوي. افشخ كده فشيخ. اخر قطعه فنان. ده انا حاسس ان هو صح حاجه كانت بقالها حبه نايمه. عاجبني تراك ميلوديز اندر ريتد قوي. ايه بقى؟ زازا الوسيم ده اللي هو الارت ورك بتاعه كان راكب حصان مرسوم كده. ايه رايكم في رايق؟ انا زازا يعني عامه بتحب له السنجل؟ حبيته في الاخر طب ايه قيم 50 يعني كده نص كوني ده معفوش. وفي بتاع موسى سام ده اول البوم ده اللي هو كان عمري ما سمعت موسى سام. انسي عامه تراك انسي فشيخ. تراك انا موافق. انت سعيد؟ ده احساسك كنت بتسمعه بذمتك يا اسطى؟ مش احساسي بقى، تقييمي. انا عاجبني الكونسبت اصلا، حد عنده الجرأه دي اللي هو انا هتكلم عن بيتي واواجه بقى. واللي هو ده حصل وده بايظ وده متصاب. نمشي من هنا يا جماعه. نمشي من هنا احسن. انا مش هقدر. ده مين ابيوسف. لا البوم اللي هو نمشي من هنا كان صورته خفاش ازرق وكان الحاجات اللي فيه معظمها كده حزينه. كانت شتوي فيها سنه روك كده. تراك شتوي. ايه ده انت زعلان؟ ما عجبنيش بجد والله ما عجبني. حسيته صاخب، حسيته متل. عجبني فشخ. حسيته صاخب. اهم حاجه عملها في حياته، من اهم الحاجات اللي عملها في حياته عموما. ماشي بجد. فور ريل افروت اعمل بالصوت. ما جاش معايا بصراحه. ولا انا بصراحه. ممكن اقول ليه؟ قول ليه. عشان هو هو حاول يغير كاركتر، بس قعد يفورس الموضوع زياده عن اللازم وما سابهاش تحصل. هو قعد يقول للناس يا جماعه انا اتغيرت، يا جماعه انا مش عارف. انت ممكن تتغير من غير ما تقول. ممكن تعمل حاجه عادي او الين بوي والحاجات مالهاش اي لازمه. فاهم. على عكس الموند مثلا عملها صح فشخ. هو انا الموند النهارده ومش هقعد اتكلم في الموضوع كتير. عارف سايد ايه ولا بي؟ ويجز. انا بالنسبه لي سايد بي. وانا كمان سايد بي احلى بكتير. يعني مش اعلى بكتير، الاثنين حلوين، بس سايد بي في حاجات، في فرايتي صح اكتر، في مزيكا جديده يعني اكتر. كان في التراك اللي هو ازاي تفوتني
لا ده عادي يعني، ده ده حلو حرام عليك ده. حلو بس حلو عادي. لا الاغنيه بتاعت بلح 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 بلح. لا برضه انا كان في تراك كده اللي هو مع هو نزل لها فيديو، نزل حمود السما جامد جامد ده جامد بلح فشخ. بلح نزل لها فيديو كليب نزل لها فيديو كليب النهارده تقريبا. سيون الحقيقي طيب عايزين نعرف رايه في الحاجات، يتخانق معانا. انا عايز اعرف رايي عن واحد الصراحه. طب انت شلت عقارب ممكن تحطه تاني؟ ينفع عادي. انا ممكن استغل عدم وجود بسيوني في ان انا اقول ان واحد ده ممكن يكون فعلا اهم حاجه حصلت برضه في تاريخ الراب المصري. وعارب بيه ماشي. واحد هو جامد. واحد ده بقى يا جماعه اهم، ممكن يكون اهم حاجه حصلت في الراب المصري. انا شايف ان انا بحب ابيس فشخ يا جماعه. ممكن عادي تقبلوا ده ان انا بطبل. واحد هتعمل كده ولا كده؟ بفكر اهو. ماشي. واحد يا اسطى ايقوني الصراحه. فين لما دقت الحيطان دي عليا جبنا عقارب بقى. عقارب لا يعني انا انا بقول الحقيقه. قول العقارب ما احنا قلنا حلو على فكره، هو بيهزر. احنا قلنا حلو. عقارب سايد ايه ولا بي احسن بالنسبه لك؟ سايد بي. سايد بي انت فاهمان وانا كمان والله. بس السايد ايه برضو يا جماعه كان جامد يا جدعان. باد دايز احسن تراك. باد دايز جامد. ده افشخ تراك يعني بالنسبه لي. ويجز عمله اخر سنتين ده. انا متعلق بالتراك ده جدا. انا بالنسبه لي عجبني التجربه اللي هو تعرف التراك ده كان عامله مثلا من سنتين بجد. انا متعلق بالتراك ده قوي. او 3 سنين كمان. يا نهار ابيض. دماغي نفسي الاقي لحظه صنك. حب وكاشات. ده بتاع مين؟ حب وكاشات ابي يوسف ومروان بابلو الاي بي. فشيخ. لا فشيخ حرام عليك. كسب الكارما. ماشي حرام عليك. حرام عليك. عامة انت فاتح على حلو والله. الراجل فقد قلبه. انا اصلا اول مرة احب مروان موسى. وانا كنت بمر بفترة برضو حزينة. فترة حزينة جدا في حياتي. ولما سمعت مش فاكر سمعت انهي تراك، حسيته بيكلمني وحسيت انا مش لوحدي. كنت خايف ابقى لوحدي. حاسس ان مروان موسى نضج. فاهم. تحفه. جنينة البقر. يا جماعه ابو يوسف اي حاجه ابو يوسف انا هعمل كده بجد. خلاص بجد. جنينة البقر بالنسبه لي اسطوره. بس يوني بقى ايه رايك؟ جنينة البقر ايه؟ البوم حلو فشخ طبعا، بس كده ولا كده؟ زعلان منك. ماشي. عشان بيجيب في سيرت كتير يا عم ابي مش فاكر هو كان اسمه دايره ولا اللي هو كان فيه تراك دايره، اللي هو كان واقف كده باك جراوند حمراء واسود قاعد بيلف تي بوز. كان اسمه ايه يا جماعه؟ بتاع ده كان جامد فشخ. بتاع ده حببني بزياد زوزة بعد. ايوه ده اللي بقى انا هنا وقتها حبيت زياد. ده الكاركتر بتاع. انا بالنسبه لي كان في التراك اللي هو كريته صريفه ده خلاني انتبه لزياد كده. الواد ده جامد فشخ. ايوه. بعدين لما عمل دايره قلت بس الواد ده هناك ما كانش لسه برضو انتشر. فاكر الصراحه بجد جامد فشخ قوي. عايزين نتفرج على الكليب صح؟ انا ما اعرفش ايه. واحد بتاع موسى سامي اللي كان فيه التعبان اللي هو جامد قوي. سحابة يا اسطى. الالبوم ده بجد مهيمن عمل فيه شغل فشيخ. مجنون والله. عمل حاجه مختلفه تماما. جو كده يا اسطى. انا كنت حاسس بالمزيكا فشخ وكلام موسى عليها سايح جواها بطريقه حلوه كده صراحه. بجد مهيمن عبقري. انا بحب الميكس ما بين دايما في كيمستري ما بين مهيمن وجلبه وموسى. الثلاثه بجد الثلاثه دول جامدين قوي. ماشي. للبابا. للبابا اوف. ايه رايكم في احمد بسيوني؟ يعني لا ايه يعني؟ لا شغال نفسي. لا عايز تقييم حقيقي. بس بجد لا يقارن والله. ليه انت بتعمل حاجه ما ينفعش يعني ما ينفعش تبقى موجوده كده عادي. يعني اللي هو بحس الناس بتتعامل مع اللي انت بتعمله بطريقه فور جرانتد كده كان قشطه. بس الناس دي في الحقيقه لا ايه ده. تعالى جيزو بقى شغل الشغل انت بقى. لا يا باشا. يلا يا جدعان هنلايف بيرفورم دلوقتي. هتيجي نرجع للهزار ده ولا نغني؟ اما خليه نغني على طول بقى. يلا بينا غني كله بقى. غني لنا. مش هنغني ما تيجي نرجع. المهم انا قاعد ماشي بس هنغني مع بعض. يلا.
افتح بس ماشي. اللي مش عارف الليركس ممكن يا جماعه يعني بكري افتح الليركس، بس يفتح الليركس دي انا فاتح لايف على الموبايل. غني ايه؟ حافظ كل اغانيك وانا حافظ كل اغانيك. اوكي لا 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 فريد بيبي ما تناميش، خدناش ستوريا لسه واحد بوسايا، سينا نشرب كولايا بيبي ما يهمنيش، سوق عربيتيا نسهر وش الصبحية، نضرب لك في اللوريا دايما الكروز. واو واو بيبي انتي كيوت، واو واو معيش فلوس، واو واو بس انا مبسوط، واو واو باجي اسألي قلبك لو الحب خلص، هقولك ايوه كان بيخلص. محدش فاهم هو ليه كده، رجعنا العيون جميل ويبقى جميل. ما تيجي نرجع للهزار ده، اوعى تمشي ما تقوليش لا، احبك لسه الاختصار ده، مش عايز اكمل في الدمار ده. ما تيجي نرجع تاني ليوم صفر، احس اشوفها تاني زي طفل. ايوه هو ده هو ده. دلوقتي معانا ربع ساعة، ده تحدي ليك انت وفوش، نعمل فيه اغنية، تعملوا اغنية في ربع ساعة. ماشي. بتحكوا فيها عن ان انتوا جيتوا الاستوديو هنا وقابلتوا الشباب وخارجين خروجه، كنتوا فاكرين ان اللايف ستريم هيبقى رخم، طلع الموضوع لذيذ وقاعدين بنهزر ودي عادة يعني. ينفع نغير بريف؟ عايز ايه قول لي. ما بتش حاجة تانية يا عم قصة حب واحد بكري، قصة واحد اسمه بكري بيحب واحدة اسمها بس فكست لي اكبر منه ب5 سنين. ماشي. بس هي بجد بنت جميلة ونفسه يتجوزها، بس ابوه لا ابوه وامه رافضين. خلاص والله والله طب خلاص يا باشا، ايه دي الاغنية اسمها ايه البنت؟ ايه؟ لا الف اي اسم بقى. ماشي يلا يا باشا. سميها نور. ساعدك. انت عايز تنام؟ يا ماشي نام براحتك يا باشا. لا براحتك، انا افتكرت عايز اقعد. ابويا ساعات بيضربني ويشتمني. ايه علي كده؟ عارفين اخر مرة ضربتني بسبب حبيبي اكبر مني ب10 سنين، وانا ما يهمش اتهزق عشان خاطري، عشان تصرفي عليا. طب قول لي اول واحده قلتها ايه؟ انا كنت اقول له لو تسمحي اعتذر اني بابايا مد ايده عليك، اعمل له ايه؟ ما حبيبي مزي حلو دفعت عنك اتضرب. حلو مسكت الاسانسير وانت طالع كده. عامة هو البوسا نوفا كده تحسها مزيكة اسانسير فعلا. سعودي سوبر ماركت. ايوه اقسم بالله. عارف تعمل شوبينج. عارف برضو الجيمز اللي هي بتاعت تلبيس البنات. ايوه جايز في نفس الحته. طب قول لي وصلنا لفين؟ 7 دقايق كده مش تراك. لا يا باشا احنا خلصنا 4 مرات. الله. لو تسمحي لي ثانية واحدة اعتذر، بابا مد ايده عليكي جامد، ما لو قلت له لا هتضرب. ما عنديش مشكلة في ال4 مرات هم دول. لا لسه. لو تسمحي لي ثانية واحدة اعتذر، بابا مد ايده عليكي جامد، ما انا لو قلت له لا هتضرب، مش عايز يمد ايده عليا تاني. شيخ حلو. اسف يا ام محمد اوعدك المرة الجاية اللي هتضربي فيها مش هبقى في نفس الأوضة، هختفي عشان ما احسش بتأنيب ضمير. انا اسف يا ام محمد اوعدك المرة الجاية اللي هتضربي فيها مش هبقى في نفس الأوضة، هختفي عشان ما احسش بتأنيب ضمير. حلو يا جماعة. هو ده.
عادي قول اللي بعدها بقى اللي هو سيب لها مساحه لازم انا هقول لازم تستحملي بابا قلت لو ضربك ما تزعلي. ايوه ترد على بعض. ايوه اسيب الاولى اللي قلناها دي. لازم تستحملي بابا. سيبها. ماشي. لازم تستحملي بابا، بالعكس توطي تبوسي ايده. انا اسف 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 ليكي انت بيبي. اسف اسف انا اسف انا اسف. انا بجد اسف ان بابا ضربك يا حبيبتي. عايزين التراك ده. انا عارف ان ده ما يصحش بس احنا هنعمل فيه تطبيق فايرال. بابا كده غريب معرفش ليه بيحب يضرب. لو تسمحي لي ثانية واحدة اعتذر، بابا مد ايده عليكي جامد، ما انا لو قلت له لا هتضرب. عامة اقول لك على حاجه لو سكتش كانه بابا بيضرب وانا لو لو تسمحي لي ثانية واحدة ايوه يلا بابا مد ايده عليكي جامد، ما انا لو قلت له لا هتضرب. مش عايز يمد ايده عليكي تاني. عارف اللي هو اعمل كده انا فاهم كده مش هبقى في نفس الاوضه هختفي عشان ما احسش بقدامي. بقول لك اسف يا ام محمد اوعدك المره الجايه هتضربني فيها. مش هبقى في نفس الاوضه هختفي عشان ما احسش بتأنيب ضميري. لازم تستحملي بابا لو ضربك ما تزعليش بالعكس توطي تبوسي ايده. انت ازاي شايفها غريب؟ بقول لك ايه لازم تستحملي بابا. اكسبورت. لا اكسبورت ايه بقى؟ ايه تديني ايوه خمسة كده روش. ماشي اسمعوا فاينل يا جماعه عشان هننهي الستريم ونصور على تيك توك احنا بقى. فاينل الستريم. يلا ماشي. نقفل الستريم؟ واي عشان خلصنا. انت اللي جيت متاخر يا عم فريد. النهارده انا اتبسطت فشخ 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 يا جماعه والله بجد. من احلى تجارب الانترنت اللي انا مريت بيها. انا من احلى التجارب عامه بقى يعني انا حاسس بطاقه لذيذه فشخ وحلوه فشخ. شكرا يا جماعه لكل الناس شكرا يا جماعه لكل الناس اللي فاتت في الستريم من اوله لاخره. وشكرا لفوقش، شكرا لبسيوني، شكرا لبسيوني، شكرا لفريد، شكرا لجزار وجزار شكرا كيسنا ومسطره. شكرا لعلي حسين، كان يوم لطيف. وشكرا للشباب اوزون كلهم الصراحه كلهم اخواتي. وشكرا لعلي احسن ناس. بحبكم يا جدعان. نمبر 1 اخواتي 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 اخواتي. اشوفكم قريب تاني.